الحمد لله جعل الليل نورا للعابدين ومقصدا للذاكرين وموئلا للمستغفرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، وتركنا صلوات ربي وسلامه عليه على المحاجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، القائل في كتابه: إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. أيها الإخوة الأحباب، اليوم نحيا مع ليل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكيف كان النبي صلوات ربي وسلامه عليه يستثمر الليل وماذا كان يفعل فيه. والليل يا أحباب رسول الله، تكلم العلماء أيهما أفضل، الليل أم النهار؟ ودار بين العلماء سجال كبير بأدلة طويلة، فمنهم من قال الليل أفضل من النهار، ومنهم من قال النهار أفضل من الليل، لكن رأينا الليل أفضل من النهار. لماذا يا أحباب رسول الله؟ فالليل هو الوقت الذي يتنزل الله تبارك وتعالى فيه إلى السماء الدنيا، ويكون ذلك في وقت السحر في آخر الليل. ورأينا الليل فيه الإسراء والمعراج، فحينما أراد الله تبارك وتعالى أن يستدعي نبيه صلى الله عليه وسلم ليسري عنه ويعلمه كيف يكون القرب، كان القرب ليلا يا أحباب رسول الله. حينما يسكن الكون ويهدأ كل شيء، تجد أن العارفين بالله اختلوا بربهم جل وعلا، يناجونه ويكلمونه ويسجدون له ويتبتلون بين يديه ويبكون مع آياته وقرآنه. لذلك كان الليل أفضل من النهار يا أحباب رسول الله. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يستثمر الليل. ماذا كان يفعل رسول الله؟ أولا، كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي المغرب والعشاء الآخرة في مسجده، ثم بعد ذلك يعود إلى بيته وقد جل الليل تماما، غاب الشفق الأحمر عن السماء، وحل موعد العشاء فصلى، وهدأت النجوم ونامت العيون، لكن عيون العارفين بالله لا تنام، وعيون العابدين بالله لا تنام. فيصلي النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين، ولأهله نصيب، كان يسافر أهله ويلاطف أهله، يحدثهم ويستمع إليهم ويتلطف ويتودد إليهم. يقول عبد الله بن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنه: بت عند خالتي ميمونة فتحدث رسول الله صلى الله عليه
وسلم لأهله ساعة، فيتحدث المرء إلى أهله، يسمع شكواهم، يتكلم إليهم، يأخذ رأيهم، يأنس بهم ويأنسون به. ثم بعد ذلك إن جاء النوم وحل الميعاد نجد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أول شيء يفعله يتوضأ. نعم، ورغب في الوضوء قبل النوم، وقال إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة. فماذا بعد ذلك؟ لا ينام إلا بعد أن ينام، ولا يضع جنبه إلا بعد أن يجمع كفيه فينفث فيهما ثلاثا. والنفث هو هواء يخرج من الفم بدون ريق، ينفث في كفيه ثلاثا، ثم بعد ذلك يقرأ سورة الإخلاص قل هو الله أحد، ويقرأ فيهما المعوذتين قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. ثم بعد ذلك يمسح رأسه ووجهه وما استطاع من جسده، يفعل ذلك 3 مرات. هذا هو هدي نبيكم صلى الله عليه وسلم قبل أن ينام. وحينما ينام الإنسان يا أحباب الرسول، إذا نام العبد صعدت روحه إلى السماء فتسجد تحت العرش. إن في النوم أسرارا يا أحباب رسول الله. نعم، تسجد الأرواح تحت العرش وتعود إلى الأجساد عند استيقاظها. لذلك نجد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قبل أن ينام باسمك اللهم وضعت جنبي وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، أي إن قبضتها إليك وهي في الملأ الأعلى فارحمها، وإن أرسلتها أي عادت إلى الجسد فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. هذا هو هدي رسول الله. ويعلمنا النبي أن الله تبارك وتعالى ينتظر من العبد أقل القليل ليكتب له الكثير من الفضل والخيرات. فيعلمنا أنه إذا استيقظ من الليل انقلق واستيقظ وكان له نصيب من هذا، وإن لم يفارق فراشه، فقال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إن قال هذه الكلمات غفر الله تبارك وتعالى حتى وإن نام الله. قال من تعار من الليل أي استيقظ من الليل فقال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفر الله. هذا شيء بسيط يا أحمد. هذا إن تقلب الإنسان في فراشه، إذا قلق فتقلب في فراشه وذكر الله عند تقلبه هذا كان له من الفضل كثيرا يا أحباب الرسول. نعم، فإذا انتصف الليل، إذا انتصف الليل استيقظ رسول الله. نعم، استيقظ رسول الله، فماذا يفعل؟ يقول عبد الله بن عباس في الليلة التي بات عند خالته ميمونة نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على وسادة ونمت على عرضها،
وهو أهله على طولها. فلما استيقظ من الليل جلس وقرأ قول الله جل وعلا: إن في اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. هذه آخر 10 آيات من سورة آل عمران قرأها النبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو هديه. ثم قام إلى شنة فيها ماء فتوضأ منها وأيقظني. ومن هنا نعلم أن من السنة أن المرء إن قام من الليل ليصلي ولو ركعتين أيقظ أهله. نعم، أيقظ أهله. وتأتي السنة أنه يلاطفهم في استيقاظهم، حتى قال: نضح في وجههم الماء ليستفيدوا من هذا الفضل الكثير وهذا الفضل العميم يا أحباب رسول الله. فرسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا أن القرب من الله بعد انتصاف الليل. نعم، يقوم ليقف بين يدي الله متمثلا قول الله جل وعلا: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى. وقال العلماء: عسى في القرآن واجبة. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. فإذا قام الرسول صلى الله عليه وسلم أخذ يصلي من الليل ما شاء ويعلمنا أن هذه أشرف الأوقات. لماذا؟ لأن الله تبارك وتعالى يتنزل إلى السماء الدنيا، ولا تسأل كيف يتنزل، فهو يتنزل على الكيفية التي يعلمها هو. نعم، يتنزل إلى السماء الدنيا فينادي في العباد: هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من سائل فأعطيه؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ أين نحن في هذه الساعات يا أحباب رسول الله؟ أين نحن والله تبارك وتعالى ينادي في خلقه: أين التائبون؟ أين المستغفرون؟ أين العابدون؟ أين السائلون؟ ضاعت منا أشرف الأوقات إلا من رحم الله. هذه أجل الأوقات وأشرفها يا أحباب رسول الله. إنه وقت النداء الإلهي. اعلم أن الله تبارك وتعالى يتنزل في كل ليلة، فإن فاتتك ليال فما زال في عمرك ليال. يمكنك أن تسارع ويمكنك أن تدرك قطارا منه، فتكن مع المستغفرين، مع التائبين، مع السائلين، يقبلك الله. وما من عبد. اسمعوا ماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم، يعلمنا أن هذا الوقت فيه علاج للنفس. يقول: رجل من أمتي يعالج نفسه بالطهور، إذا قام من الليل توضأ، يتوضأ فتنحل العقد. إن غسل وجهه انحلت عقدة، وإن غسل يديه انحلت عقدة، وإن مسح رأسه انحلت عقدة، وإن غسل رجليه انحلت عقدة. مع كل وضوء تنحل العقد يا أحباب رسول الله. هذا يعالج
نفسه. يقول الله تبارك وتعالى لمن وراء الحجب ويقصد بهم الملائكة: هذا عبدي قام يعالج نفسه، إن سألني فسؤاله مقبول. يعطيه الله تبارك وتعالى سؤلا، فأين نحن من ذلك يا أحباب رسول الله؟ ويصلي النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الوتر آخر الليل، وكما علمنا: اجعلوا آخر صلاتكم وترا، لا يزال هكذا حتى ينادى للفجر. هذا هو ليل رسول الله. فهل نستثمر الليل ليوافق ليلنا ويشابه ليلنا ليل رسول الله؟ اللهم إنا نسألك طاعتك وطاعة رسولك وطاعة من أمرتنا بطاعته امتثالا لقولك: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، استغفروا ربكم إنه كان غفارا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. حمدا لله عز جلاله فلا تدرك الأفهام، سما كماله فلا تحيط به الأوهام، شهدت أفعاله أنه الحكيم العلام. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. جاء بلال رضي الله تبارك وتعالى عنه ليؤذن الرسول صلى الله عليه وسلم بصلاة الصبح، فوجد النبي صلى الله عليه وسلم باكيا، فقال: يا رسول الله، لم تبكي وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ يقصد قوله تعالى: إنا فتحنا لك فتحا مبينا، ليغفر الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. فقال له: يا بلال، لقد نزلت علي الليل آية ويل لمن قرأها ولم يتدبرها. قوله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، إلى آخر آيات سورة آل عمران. اعلموا يا أحباب رسول الله أن المرء لا بد أن يعيش أوقات رسول الله كما عاش، ذلك إن أراد الفلاح وإن أراد النجاح في دنياه وفي أخراه. علموا أولادكم هذا يا أحباب رسول الله. ويبدأ النبي صلى الله عليه وسلم يومه بصلاة الصبح في مسجده، فإذا خرج من بيته سأل النور، قال: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، اللهم اهدني نورا. هذا هو النور يا أحباب رسول الله الذي يسأله النبي صلى الله عليه وسلم طيلة يومه في سمعه وبصره وجسده. فإن صلى الصبح بدأ يومه. علموا أولادكم هذا واستثمروا أوقاتكم في ذلك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أوقاتنا موافقة لمنهج رسول الله، وأن يجعل أعمالنا موافقة لسنة رسول الله. اللهم إنا نسألك في ساعتنا هذه أن تصلي وتسلم على سيد الأولين والآخرين
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اجعلنا هداة مهديين لا ضالين ولا مضلين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. تقبلنا في الصالحين واغفر لنا حوبنا وخطايانا يا رب العالمين. اشف مرضانا وارحم موتانا واهد من أذانا ولا تخيب رجاءنا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم أدم على دولة الإمارات عزها وأمنها ورخاءها وسائر بلدان المسلمين. اللهم وفق ولي أمر البلاد فيها لنصرة الإسلام وعزة المسلمين، وانصروا بنصرك وأيد بتأييدك يا رب العالمين، وإخوان وحكام الإمارات أجمعين ونائبه ولي عهده الأمين، واجعل ذلك لولاة أمور المسلمين في كل مكان بجودك ومنك يا حنان يا منان. اللهم تغمد الوالد الشيخ زايد برحمتك، وأخي الشيخ مكتوب برحمتك، وإخوانا مشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحابك يا رب العالمين. وارحمنا جميعا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. افتح لنا في قبورنا بابا إلى الجنة نشم من ريحها وطيبها وننعم بالنظر إلى حريرها وسندسها. اللهم تغمد شهداء الوطن الأبرار برحمتك. أنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور، وجازم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم وألهم أهلهم وذويهم الصبر والسلوان، وألحقنا بهم شهداء يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا تراصوا واعتدلوا، أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب. إخواننا خارج المسجد أرجو أن يراعوا مساواة الصفوف واتصالها بالمسجد، وأن لا يلتمسوا الظل ليصلوا فيه منفردين. وأرجو من الإخوة المصلين أن يغلقوا الهواتف المحمولة. Please switch off your mobile or keep it to silent. سال الموبايل بندك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله